علاش كاين انسان ناجح وكاين انسان فاشل؟ الانسان الناجح مرضاش بالفشل، بالعكس طاح وعاود ناض، وبالك طاح شحال من طيحه باه وصل لوين راه درك. ما تحصلهاش في الزهر. نعرف تخمام الجزائري يقول لك باه نجح عنده الزهر، لا، انت تان تقدر دير كيفو، برك نحي تخمام نتاع راقد وتحوس كل شي يجيك بالساهل. اسعى، اذا ما لقيتش رزقك في البلاصة اللي راك فيها روح شوف بلاصة اخرى، روح لولاية اخرى، تحرك تترزق وتتبدل حياتك. كاين ناس يحسدوا في خاوتهم، يقول لك هذاك سرق باه نجح، وهذاك لقى الذهب، وهذاك باباه عنده الرزق. بطلوا تعسوا الناس. ربي يبغى الانسان الساعي، يبغى الانسان اللي يتحرك ويجيب رزقه بيديه. فم راح تذوق بنة النجاح وما راحش تحبس. نوض انفض الغبار على روحك، ما تبقاش شدك وانا في القهوة وتراقب في الناس. ونصيحة للناس اللي فشلت وفشلت، بدل البلاصة، غيب على الناس اللي موالف تلقاهم كل يوم، لأنه كاين ناس ما تحبلكش الخير وتبغيك ديما في الأرض. غيب عليهم وشوف رزقك من جهة أخرى، وشوف حياتك كيف تتبدل.